السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه بغيت نوصل لكم واحد المسألة مهمة بزاف، وهي déjà راه معروفة، لكن من الأحسن نقول لكم بأنه راه أنا هذه يعني نصيحة وقعت لي أنا بالضبط، وبغيت ننصح بها خوتنا كاملين كلهم العرب والمسلمين اللي كيأمنوا بالله، والأغلبية الناس اللي كيحبوا القرآن بزاف وما كيمارسوش السحر. الا بغيتي وحسيتي براسك كتهلك في راسك، ما كتبراش لا بالدواء لا بحتى شي حاجة، وعليك بالرقيه من الصباح من الفجر 24 ساعة ل 24 ساعة، تكررها وثق بيا ثق بيا وثق بيا. الا ما تقتش بيا وما درتيهاش ما غاديش تشافى، ولكن ثق بيا وثق بالله سبحانه وتعالى وثق بالقران بالضبط. ماشي انا اللي بغيت نقول، ولكن بالله سبحانه وتعالى. وها انتم، ها القران ما كيحيدش من ودنيا. السلام عليكم، تنشكركم بزاف وبارك الله فيكم.